بص، طماطم مبشوره حته كده، مدام سناء بشر بصل، يعني بصي انت المبشره دي يعني امسكيها كده وانت معاكي، ابشري الطماطمايه، ابشري البصلية، مش هعوز طبعا اعمل زي ما انا عامله كده، لا امسكي المبشره وعلى طول يعني في الطبق صغنن كده، بصل اصغر بصله عندك، اصغر طماطمايه، لان هي الفرخه يا دوبك هتقضيها كده تمام. وهروح احطها كده، واخده بقى قولي مين حته سمن صغيره، اوكي، وهروح ملح وفلفل الخلطه دي كده، طماطمايه، بصلايه، حته سمن صغيره، وملح وفلفل اهي، بالمبشره العاديه، ما لو تعملي كبه ولا حاجه يعني. واروح بقى واخده كده الفرخه وحاطه عليها كده، بصوا كده من بره كده تديها لون حلو قوي، وبتديها طراوه، وبتخلي طعمها جميل اصلا، بس هي بتغيب شويه في الفرن. هجيب لها صينيه دلوقتي كده واحط فيها اهي كده تمام، وادخلها الفرن بقى ايه تتحمر بس كده. حط كتير، عايزه احطها خليها هنا عشان تهدى شويه، ان الترابيزه ايه ما حصلهاش حاجه. تمام كده اهو.